ممكن الواحد يقدر ظروف اللي يحبه، وممكن يتحمل هواي أشياء منه، بس مستحيل ما يحس بيه إذا يتغير. أنا تحملت هواية، صبرت إلى أن وصلت مرحلة تأكدت بيها أنت صرت غير إنسان. وجاي ببالي سؤال: منو أنت؟ أنت مو نفس الإنسان اللي حبيته، أنت مو نفسك اللي عرفته، اللي كان يغار ويخاف علي من كل شي، اللي كان ما يقبل أنام وأنا زعلان منه، اللي ما يتحمل يوم ما يسمع بي صوتي، الشخص اللي كان يهتم بي أكثر من كل شي بهالدنيا. معقول هسه صار آخر اهتماماته؟ احنا وايد مرينا بظروف وشغلات أذتنا وقفت ضدنا، قدرنا نتخطاها سويا ورجعنا أحسن من قبل. زين شنو تغير هسه؟ ممكن أتحمل أي شي، ابتعد عني، ازعل، كل شي سوي، بس لا تتغير. هالشي يذبحني. صرت أحس نفسي طلعت من قلبك، وحتى بدون ما أعرف شنو اللي غلطت وياك. قمت أحس ببرود علاقتنا لدرجة تخليك ما تعرف شلون أقضي يومي، وين أطلع وين أطب ومنو يحكي وياي، وانت اللي كنت أقضي يوم وياه. وأكثر شي يقهر، قمت ما أقدر أعاتبك وأسألك ليش متغير، لأن صرت أحس كلامي يضوجك. وين اللي كنت أحبه؟ وين اللي كان يقول لي أنت أحلى شي بحياتي؟ تقدر ترجع لي؟ أنا ميت بدونه، هواية محتاج يرجع لي حتى لو ساعة، ساعة واحدة أريد أشكيله منك بيها وأقول ليش سويت بيها. بداية حبنا شقد كانت حلوة، يا ريت لو ظل علاقتنا بس بداية. منو انت ما اعرفه، وين شايف وجهك؟ يعني كنت احب واحد يشبهه، نسخة منك بس نساني، نسخة منك بس نساني. منو انت ما اعرفك، وين شايف وجهك؟ اني كنت احب واحد يشبهك، نسخة منك بس نساني، نسخة منك بس نساني. ونسيتك جاي ليش عوفني بحال ارد اعيش؟ مو نسيتك جاي ليش عوفني بحال ارد اعيش؟ غير بس دموع عيني كل شي منك ما جاني، كل شي منك ما جاني.